ناقص رغيفين عيش بلدي حلوين يستاهلوا بقى. الف هنا. بسم الله الرحمن الرحيم. شفت الحلاوه؟ احلى من كده مش هتلاقي. وقعت على الارض. تعالي بقى صلى على الرسول وندخل على المقادير على طول، عليه أفضل الصلاة والسلام. هتروحي عند العطار هتجيبي الحباية الفول دي، الحباية الفول البلدي النضيفة، هتلاقيها بيضة ومربعة بالشكل ده كده، مبططة شوية. الحباية بيضة ومبططة شوية. دي هتعمليها وانت قلبك مطمن، قلبك مطمن من أي حاجة احنا بنلاقيها في قلب الفول من جوه، سواء سوسة أو أي حاجة وحشة احنا مش حابينها. أنضف فولة معاكي هتبقى الفولة البلدي دي. هتجيبي اللي انت عاوزاه، مثلا نص كيلو، كيلو، انا كنت عامله ده كيلو، وهتنقعيه لمده على الاقل 4 ساعات. انا كنت نقعده 4 ساعات لغايه ما توصلي للمرحله اللي انا بقشر بيها الفول دي. نقعتيه للمده دي وجيتي تقشري الفوله بالشكل ده، لقيتها اتقشرت معاكي كده، تولعي عليه النار وبعد 5 ساعات على النار برضه. وجبتلك بديل الفوالة، يعني انت لو ما عندكيش فوالة الحلة دي موجودة في اي بيت، الحلة اللي هي لها ايدين والغطا بتاعها كبس كده. الغطا الكبس ده هيكبس لك البخار، ما يخلوش يطلع بره، وده هيخش في الفول ويديله تسوية أسرع ما يكون البخار طالع من الحلة بتاعتك. الفوالة بيستعملوها في المحلات ليه بقى؟ علشان الفوالة بتبقى الغطا بتاعها كبس كده، فده بيكبس البخار جوه، او بيخلي البخار داخل الفوالة فبيسوي الفول بسرعة. فده نفس النتيجة برضو، الحلة ديت نفس الغطا الكبس بتاع الفوالة بالظبط. لو ما عندكيش الحلة دي وما عندكيش فوالة عندك في البيت، ورق حراري، هتجيبي اي حلة عندك وهتحطي فيها الفول بتاعك، وهتجيبي ورقة حراري وتغطي على وش الحلة وتغطي بالغطا بتاعها. ايا كانت اي حلة بقى في الوقت ده هتعملي الطريقة دي. هننزل بالفول بتاعنا في الحلة وننزل عليه بربع كيلو عدس اصفر، بس تجيبي الاصفر النضيف، ما تجيبوش الاصفر الباهت ده. وهتنزلي عليه بمعلقتين كركم، العدس الاصفر والمعلقتين الكركم، عشان هيدولك لون حلو قوي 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 للفول بتاعك. ومعانا الليمونتين دول، واهم حاجه ان انت تحوشي البذر منهم عشان ما يدوش مراره في الفول بتاعنا واحنا بنسويه على البوتاجاز. واوعي تحطي القشره بتاع الليمونه، حطي الميه بس. انا اقول لك دلوقتي فايده الليمون والخل ايه، بس اما نكمل بقيه المقادير بتاعتنا. هتعصروهم بايدك كده زي ما انا عصرتهم، ومعاكي بصلتين وسط او بصلة كبيرة، يعني تبع ما تحبي. لو بصلة كبيرة على الكيلو الفول تمام، لو بصلتين وسط برضو تمام. ومعاكي 3 4 ورقات لوري وحبيتين طماطم. هتتخلصي من القمع بتاعها ده وتقطعيها كده 4 تربع وتحطيها في قلب الحلة بتاعتك على الفول. ومعاكي قرنين شطة سبايسي لو انت بتحبيه حار، عايزة تزودي عن قرنين عادي، مفيش فيها اي مشكلة، بيطعم اكتر. بس احنا مش حابينه حر قوي، فهنخلي الشطة بتاعتنا قرنين 2 بس. وغير كده هنحوش البذر بتاعها علشان الحرارة ما تبقاش زيادة. لو انت عايزاه الحرارة عادية هتسيب البذر زي ما هو عادي، مفيش اي حاجة، وطالما انتوا بتحبوه الحاجة حرة يعني. وتقطعيه بالشكل ده، او لو حطيتيه كده كده هيستوي، وبعد 5 ساعات على النار. ومعلقتين خل. اقولك بقى فايدة الخل والليمون. اول حاجة مش هتخلي الحلة بتاعتك تزرق لدرجة ان انت تقعدي تدعكي فيها لما دراعك يقف، وهي مش هتنضف. الخل والليمون مش هيخلوا الحلة بتاعتك تزرق خالص. تاني حاجة بقى بيدوا اللون الفاتح لحباية الفول. حباية الفول طول ما هي بتغلى على البوتاجاز، طول ما بتاخد لون غامق شوية او بتسمر شوية، ده هيخلي اللون فاتح معاكي لحد ما تكيسها في اكياس معايا. نكيسها مع بعض لاخر الفيديو، وهتعينها في الفريزر وهي لونها فاتح زي الشمع. شفتي لون الكركم عامل ازاي من قبل ما نحطه على النار؟ هيديكي لون اصفر جميل للفول ان شاء الله. هنغطيه بالغطا بتاع الحله ونحط يغلى على النار. اول ما يغلي كده ويطلع الفقاقيع كده، هنهدي النار سهرايه خالص كده. شفت زي يكون انت بترددي رز، بنفس الطريقه دي كده. وهتسيبيه مقفول عليه، ما تفتحيش عليه الحله خالص لمده 5 ساعات. يعني انا سبته كده ورحت كم مشوار ورحت الجيم وخلصت كل طلباتي، ورجعت تاني له فلقيته مستوي وبألف هنا وصحة زي ما هوريكم دلوقتي.
دايب دوب ختم المية اللي فيه. نسيت اقولك على المية، انت هتضاعفي كمية المية. يعني الفول، الكيلو الفول ده انا كنت مالية عليه الحلة مية لانه بينشف، فانت المية من الاول حطيها مية مغلية، وما تحطيش مية ساقعة ابدا، ما تحطيش مية ساقعة للفول عشان ما يجلدش القشرة معاك. وهتضاعفي كمية المية مرتين، يعني لو انت زي ما بتغطي الرز كده حطيه ضعف، يعني كتري المية عليه خالص بحيث ان هو لما يغلي لمدة 5 ساعات وينشف يبقى لسه في صوص مية تحت، ما تستنيش لما ينشف خالص. ده كان تقيل بالنسبة لي، ده كده تقيل، بس انا حبيت اوريك الفكرة بس. ورجعت حطيت عليه مية سخنة واديته غلوة تاني قبل ما كنت ادخله الفريزر. يعني دايما خلي المية بتاعتك على الفول كتير بحيث ان هو كل ما يستوي ما تزودهوش مية تاني، بقى حط ميتك مرة واحدة. هتطحنيه في المطحنة بتاعتك كده او الكبة، بس طبعا ما انت بتحبي بقى. انا بحب الفول بتاعي ما يكونش مهروس قوي، يبقى باين فيه حتت فول كده يعني. وفي ناس بتحبه ما فيش فيه مش مطحون خالص، ده تبع حريتك الشخصية. نعمل احلى طبق فول بقى بألف هنا وصحة. شوية فول على شوية طحينة على شوية زيت حار. ما عندكيش زيت حار وعندك أي نوع زيت عندك، بس دايما استخدمي الزيت النضيف في الفول عشان هيديكي طعم حلو. عصرة ليمونة. وبالشكل ده بيبقى بألف هنا وصحة على قلوبكم يا رب. ربنا يحسن ما بين ايديكم جميعا ويحسن ما بين ايدينا يا رب العالمين. وقدمي سفرتك بكل شياكة وكل حب كده لولادك زي ما انا بقدمها كده مع رغيفين عيش بلدي، وعيشي حياتك بألف هنا يا رب. الطريقة ديت هتعتمديها ان شاء الله مع عصرة الليمونة اللي انا بحطها دي. هتعتمدي الطريقة وهيطلع من ايديكي تحفة. بوريكي لو انت عندك كمية كبيرة، ودايما اعملي الفول بكمية كبيرة عشان هو بياخد سوا كتير على البوتاجاز. اعمليه بكمية كبيرة واركنيه في الفريزر في الاكياس اللي هي بتاع اللبن دي. هتربطي الكيس كده، هتسحبيه وقت ما انت عايزة، تحطيه في شوية مية دافين، خلاص كده الفطارك خلص. وبألف هنا وصحة يا رب. لو عجبك الفيديو اعملي لايك، ومع السلامة في فيديو جديد. باي.